لا في اكل ولا في شرب ولا في حاجه، حسبي الله ونعم الوكيل. اولادنا قاعدة بتموت من الجوع قدامنا، لا وفر لهم اقل القليل. يعني انا بنطالب الكل بس يوفر لهم الحليب، الوجبة الغذائية بالنسبة للوجبه.